أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد يا صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منكوش في اللوح والقلم، سيد العرب والعجم، جسمه مقدس معطر، جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم، شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى، كافي الورى مصباح الظلم، جميل الشيم شفيع الأمم، صاحب الجود والكرم، والله عاصمه وجبريل خادمه، والبراق مركبه، والمعراج سفره، هو سدرة المنتهى مقامه، هو قاب قوسين، مطلوبه والمطلوب مقصود، هو المقصود موجود، سيد المرسلين، سيد المرسلين، خاتم النبيين، شفيع المذنبين، أنيس الغريبين، رحمة للعالمين، راحة العاشقين، مراد المشتاقين، شمس العارفين، سراج السالكين، مصباح المقربين، محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين، سيد الثقلين، نبي الحرمين، إمام القبلتين، وسيلتنا في الدارين،
محبوب رب المشرقين ومحبوب رب المغربين سيدنا يا جد الحسن والحسين سيدنا الحسن والحسين يا سيدي يا جد الحسن والحسين عليه الصلاة والسلام مولانا الثقلين أبي القاسم محمد صلى الله عليه وآله وسلم ابن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله مظهر نور خدا بلغ العلا بكماله مولا علی مشکل کشا شیر خدا کشف الدجا بجماله حسن و حسین جانے سیدہ طاہرہ زاہدہ عابدہ حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا سلام علیہا حسنت جمیع خصالہ یعنی حضرت محمد مصطفیٰ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ وأصحابہ وسلموا تسلیما کثیرا کثیرا یا النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.